كي داير؟ لاباس؟ الحمد لله، انت بخير؟ كلشي مزيان. شتي كتهضري وكتهربي، ما فهمتش. لا هاني. قولي لي، مهتمة بهاد السيد؟ اه مهتمه. منين انتيا؟ انا من صويره من ساكنة في المغرب. الصويره؟ اه. ساكنة في الصويره؟ اه. انت حاليا في الصويره؟ اه. كنجي الصويره، كنجي كنتقدى داك اسواق السلام، عرفتي اللي اه. حدا؟ كاين بقالة في الاخر ديال الصويره. الاخر ديال الصويره حدا البحر. اييه. كاينين واحد جوج دريات تما ظريفين كناكل. اييه. تيصايبوا لي الساندويشات ديال الدجاج. اييه كاينين. وصحاب صحابات الحلوة تما لداخل ظريفات. اييه. كي دايرة؟ بخير؟ لاباس الحمد لله، راك قولي عزيز لي. عليا الفقيه. الله يعز بيك والله يطول عمرك. فايته مزوجه؟ عزيز عليا والله العظيم. حيدي يديك وهضري معانا. انا ما عمرني تزوجت. ما عمرك ما تزوجتي، مزيان. لا، ما عمرني ما تزوجت وبغيت نتزوج. مرحبا بك، انت ع stationner وانا معك. ايوا صافي، يعني نجلس هنايا. مزيان، مع ساكنة مع والديك؟ انا اه. الله يخليهم لك. امين. انت يا شنو تديري في حياتك؟ انا خدامه. تاش؟ خدامه في hôtel، chef. شاف ديالاش؟ chef cuisinier. مزيان مزيان، وعجبك التيتيز؟ الصراحة. لا تيتيز، لا تيتيز ولا شحار يا الفقيه، على قد حالي. عجبك تقطيب الخزران؟ طيب هيك. والصراحة هو هذاك. غزال غزال، تبارك الله، ما في ما يتعيب. قولي لي، ما كتكمي ما كتشربي، ما عندك حتى بليه؟ لا ويلي الفقيه. كتصلي ولا ما كتصليش؟ لا، كنصلي الحمد لله. مرحبا، يلا هضري مع السيد، تفضلي. سلام خويا. وعليكم السلام. كي داير؟ لاباس؟ حيدي يدك في فمك هذا. كي داير؟ لاباس؟ الحمد لله، وانت اخبارك؟ قربت تمام؟ التليفون، قرب التليفون. الحمد لله. كم عمرك؟ قربت اخي، قرب التليفون. انا هز التليفون عادي. وهضر. انا ما عنديش مشكلة، تصرف عادي. انا عمري 28 عام. 28، طيب، وعندك مشكلة تجي على الخليج؟ ما عنديش مشكلة الا كنتي غتقد بيا وإلا كنتي OK. والله ما بعرف، باين عليك بنت الناس. الحمد لله. الفقيه انت راه عزيز عليا والله العظيم. الله يكبر بك، الله يحفظك والله. والله الله يسر لك. والله لا جيت للصويره، لا جيت للصويره تنسول فيك. مرحبا بك والله، تنور، مرحبا العظيم بك والف مرحبا على راسنا. انا الناس ديال الصويره عندي عزاز. عندنا هذه المنطقة في الصويره في المغرب. بعرفها بعرفها. ناس الحمد لله، بلادنا كلها زوينه، ولكن كل منطقة تختلف عن منطقة في امر ما. الناس ديال الصويره ناس بسطاء، ناس طيبين صراحه، معروفين بالبساطة ديالهم. حنا ناس بسطاء وناس في شكال ماشي جنب الحيط. كنا على باب الله، كنا على باب الله، ما في بسيط ولا بسيط. هو شوفي الصراحة الفقيه انا ما كرهتش شي مغربي عايش في اوروبا. والله هو هذا beau gosse، صراحة beau gosse زوين. شوفي يا اخذ في مثل لبناني عندنا بيقول يلي اخذ القرد ولكن على انا جنب. عندي شروط، ولكن انا عندي شروط. اسمعي اسمعي اسمعي، شوفي يا اللي اخذ القرد على جماله وفلوسه بروح المال وبضل القرد وبروح الجمال، فهمتيني؟ والمهم الفقيه دابا الشروط، انا بغيت نعيش في المغرب ما نعيش في الخليج. ما نقدرش نعيش في الخليج، اويلي تعيشني في المغرب، تزوج بيا وتعيشني تتزوج بيا وتعيشني في المغرب. شكرا شكرا لك. لا. شكرا. فقيه شنو بان لك؟ انا ما بقى كيبان لي والو في هذا ال live والله العظيم. ولكن انا راه بغيت نتزوج، ولكن شي واحد اللي غيسكنني يا اما في المغرب يا اما في اوروبا، ماشي في الخليج. دوري عليه يا اختي، انت اذا لقيتيه يطلع، انا ما عندي مشكلة. انا بقى لي واحد اربعة العيالات غناخذهم، واحد ثلاثة العيالات نكملهم، نكمل بهم الرابعة، نكمل بهم اربعة. تزوج بيا الفقيه، تزوج بيا. وداك الشيء اللي حصدته غناكلو ونسد عليا. وصافي تزوج بيا الفقيه. هادشي هذا راه ما بقاش كيعجبني انا هادشي والله العظيم. والفقيه تزوج بيا. واش عباد الله، انت السيد كيقول كيهضر ودابا انت كتمسخري بينا ولا شنو؟ والله ما كنتمسخر وحق الله. دابا انا انت طلعتي على قبل السيد شوية، لا ما بغيتوش، بغيتو مغربي. على انت قبل ما تطلعي عرفتي هذا من حد السوالم، منين عرفتي هذا مغربي؟ هذا باين مغربي. حيت انا راه قال هو انا ماشي مغربي، انا ماشي مغربي، راه هو قالها، هو من لبنان ساكن في سلطنة عمان. انت غيتي وكتبتي مهتمة من وين؟ من لبنان، من بيروت. حيدي يدك في فمك، حيدي يدك في فمك. بتعرفي لبنان يعني؟ بتعرفي لبنان؟ اذا خبرتك من بتعرفي؟ لا عشان اعرف من وين في لبنان. مثل ما انت بلد ريفي انا بلد ريفي، نفس الشيء. والمهم الفقيه شكرا بزاف. المهم الا كاين شي مغربي يطلعوا ليا. نطلعوا لك porte-clés. هو هبطي هبطي، الله يهبط فيك الكرش ان شاء الله.